بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين وأصلي وأسلم على الحبيب المصطفى صلى الله عليه وسلم. أحبائي طلاب وطالبات الصف الأول الثانوي، وصلنا للأسبوع ال 13. الأسبوع ال 13 زيه زي الأسبوع ال 12، معانا فقط أداء صفي وأداء منزلي، وراحة كمان الأسبوع ده ما عندناش تقييمات، فقط أداء صفي وأداء منزلي. وتعالوا نبدأ مع بعض بالأداء الصفي. يقول الكاتب أحمد أمين في كتابه فيض الخواطر: رحم الله زمانا كان الأب فيه إيه؟ الآمر الناهي. كان الأب هو اللي يؤمر وينهى، كان هو الحاكم المطلق في البيت، كان هو الملك غير المتوج، هو اللي ينادي فيتسابق كل من في البيت عشان يلبوا نداء الأب، هو اللي لما يشير إشارته أمر وطاعته غنم يعني مكسب. تحدثه الزوجة لما تتكلم مع زوجها في خفر وحياء، خفر هي نفسها حياء، بمعنى حياء يعني خجل. طب الابن لما يكلم والده في إجبار وإجلال. من سوء الأدب إنه يرفع بصره بس لما يكلم والده، أو يرد عليه قوله، أو يراجعه في رأي، أو يجادله في أمر. طب والبنت إذا حدثها لف الحياء رأسها، تكلم والدها بحياء بخجل، غض الخجل طرفها، قليلة الكلام، متحفظة في الضحك، صوتها منخفض لما تتكلم مع والدها، دايما تتوهم انها اخطأت في التافه من الامر فيندى جبينها، وده كناية عن الخجل، ويصبغ الخجل وجهها. واذا جاء حديث الزوج والزواج لو هيكلموها انها تتجوز، مين اللي يكلمها؟ امها مش ابوها. طب والاب هو اللي يقبل او يرفض، هو اللي يفعل، وما لا يفعل ياخده الاب. طب بجانب سلطة الأب الدنيوية كان ليه سلطة دينية، هو اللي يوقظهم قبل طلوع الشمس عشان يصلوا الصبح ويصلوه في وقته أداء لا قضاء، هو اللي يسألهم في أقصى الأوقات عن صلاتهم كيف صلوا، وعن وضوءهم كيف توضأوا، هو اللي بيعلم الجاهل ويؤم المتعلم، يجمعهم حوله في آن ليصلي بهم ويذكرهم ويعظهم ويقص عليهم قصص الأنبياء وحكايات الأولياء والصالحين. ولقد للأسف ودعنا ذلك الزمان بخيره وشره وحلوه ومره، استقبلنا زمان أصبح الأبناء فيه هم الآباء، المرؤوس أصبح رئيس والرئيس أصبح مرؤوسا. أول سؤال معانا مضاد يجادله. يجادله معناها يراجعه أو يناقشه أو يعارضه. طب إيه مضادها إذن؟ يؤيده. يؤيده. بين كلمتي خفر وحياء، احنا قلنا خفر هي نفسها حياء، يبقى بينهما ترادف. ننتقل للسؤال التالي. اللون البياني فيندى جبينها، لسه قايلين كناية عن الخجل. يقول الشاعر: كتبت كتابي ما أقيم حروفه. هو ما يقيم الحروف ولا الكلمات؟ الكلمات، بس ذكر الحروف، والحروف جزء من الكلمات، يبقى ده مجاز مرسل وعلاقته جزئية. الشكل الصحيح للفعل يرى عند إسناده لياء المخاطبة. لما أجي أكلم بنت أقول لها ترعين، يبقى هناخد رقم ج. لا يوجد إنسان أحب بصدق يستطيع أن ينسى من أحب أو ينسى ذكرياته، فالحب أكبر من مسافات الزمن المتباعدة. حدد الموقف اللي يؤكد حب عنترة لعبلة بعد عودته من الحيرة في ضوء المقولة السابقة. إنه قدم الهدايا لها ولأبيها، طبعا ده صحيح. إنه أقام حفل كبير، طبعا لأ. إنه طلب من والدته تقدم الجواهر، طبعا لأ. عندما رفع يدها ليقبلها أمام الحضور، طبعا عندي اتنين ممكن يكونوا معايا، اللي هو تقديم لها الهدايا لها ولأبيها، ولا عندما رفع يدها ليقبلها أمام الحضور. طبعا هنا اللي يدل على الحب إيه؟ إنه هو رفع يدها ليقبلها أمام الحضور. كده أحبابي انتهينا من الأداء الصفي، تعالوا بينا ننتقل للأداء المنزلي. والآن أحبابي مع الأداء المنزلي. في الأداء المنزلي مقال لإبراهيم عبد القادر المازني إلى ابنتي: في بعض الأحيان أكون جالسا على مكتبي قبل طلوع الشمس. يبقى جالس على مكتبه الصبح بدري قبل طلوع الشمس، قدامه الآلة الكاتبة لأنه كاتب بيكتب عليها ويرمي ورقة بعد ورقة،
وجنبه فنجان القهوة بيرشف منه أحيانا، ويذهل يعني ينساه أحيانا، فيحس بمين؟ براحتيك، بإيدين بنت الصغيرة تضع إيديها على كتفه، فيدير وجهه إليها علشان يصب على وجهها الجميل، ويستمد من عينيها وصغرها فمها الباسم ما افتقر إليه من الجلد ومن الشجاعة، وبيرفع إيديه عشان يطوق ذراع ابنته ويضمها لصدره، ويمسح على شعرها المرسل وعلى محياها يعني وجهها، ويتملى بحسنها، فينشر في كهف صدري نور البشر والطلاقة. عايزين كناية عن صفة، لو خدنا فينشر في كهف صدري نور البشر والطلاقة اهو، فينشر في كهف صدري نور البشر. ده طبعا كناية عن صفة السعادة، فرح والسرور. عايزين مجاز مرسل. أدير وجهي إليك، هو بيدير وجهه فقط ولا جسمه كله؟ فإذا كلمة وجهي مجاز مرسل علاقته جزئية. هنا خلي بالنا ان مفيش شده، فهنا كلمه يشيدون وليس يشيدون، مفيش شده هنا. برضو هنا يجدون وليس يجدون، برضو مفيش شده معانا، يبقى يشيدون ويجدون. عايزين الماضي والامر من كل فعل، وكل مره اجيبه اسنده لنون النسوه مره والواو الجماعه مره. طب تعال ناخد يشيدون فعلها الماضي أشادوا، كده واو الجماعة. طيب أشدن كده نون النسوة، بس هنظبط هنا عشان الناس تكتب معنا صح. أشادوا، طب كده واو الجماعة. طب الماضي مع نون النسوة أشدن، كده الفعل الماضي من يشيدون. طب الفعل الأمر أشيدوا، ده مع واو الجماعة. طب مع نون النسوة أشدن، كده خلصنا من الفعل الأول. طب يجدون فعلها الماضي أجادوا، طب مع نون النسوة أجدن. طيب نجيب الأمر بقى، الأمر جدوا، طب مع نون النسوة جدن. السؤال التالي يا أحبابي، مشارق الأرض تشكو من مغاربها. عايز علاقة المجاز المرسل، هي المشارق الأرض اللي بتشكو ولا أهل مشارق الأرض؟ طبعا الأهل، ذكر المكان ويقصد الأهل، يبقى ده مجاز مرسل علاقته إيه؟ محلية. ذكر الأهل، ذكر المكان ويقصد الأهل. استنتج من خلال فهمك لأحداث الفصل السادس عشر إيه الحالة النفسية لعنترة بعد عودته من الحيرة. طبعا عنترة كان بيفكر في إيه بقى؟ إن هو يعود مرة أخرى، وكان في حالة حزن. ده كان في أثناء إيه؟ في حالة رجوعه، في أثناء الطريق، أثناء طريق العودة. يبقى في أثناء العودة أهو، أثناء العودة كان يائسا يفكر في العودة للحيرة. طيب ده أثناء العودة، طب لكن بعد عودته، وبعد عودته كان في حالة من الإحساس بالحرية، لأنه تخلص من الأموال، عاد لحياته القديمة فحس بالحرية. يبقى دي أثناء العودة، لكن هو عايز مني بعد،
يبقى ناخد دي بعد عودته كان في حالة من الإحساس بالحرية لأنه تخلص من الأموال اللي كانت بالنسبة له ثقل وهم ثقيل. ابسط معنى البيت السابق في سطر واحد. قال الشاعر: الفخر بالعلم لا بالجاه والمال. نفخر بالعلم مش بالمال ولا بالجاه. والمجد بالجد لا بالجد والخال. وان احنا لما نفخر بمجدنا احنا اللي صنعناه مش بالعائلة او بالاهل. يبقى يفخر الانسان بالعلم وليس بالمال او السلطة او الاهل. مرة تانية: يفخر الانسان بالعلم وليس بالمال او السلطة او الاهل. ده كده شرح البيت. كده يا احبابي نكون انتهينا من الاسبوع ال13 الاداء الصفي والاداء المنزلي. انتظرونا وفقكم الله.